ما كون قطشتكم عن شيء؟ شو في عاصي؟ نينا، ما تنسي الليلة تحطي لي نبيت كمان على الطاولة، وبدي كل شيء مرتب ومنظم، وحطي لي ورد كمان بنص الطاولة. حاضر يا ست. عليا، ريحة الأكل بتشهي. يلا صار فيك تنزلي الأكل. حاضر. ياسمينة، بتحبي ساعدك بشي؟ لا، ما في لزوم. اليوم عاصي عازم أصحابه على العشاء وحابة أنا أشرف على كل شيء. إنه حتى لو المعازيم بخصوكم بقدر ساعدك إذا بدك. قلت لك إنه ما في لزوم، ليه عم ترجع تسألي نفس السؤال؟ شكلها زعلت. ايه تزعل، هيدا المطلوب. بركي بتحس إنه مش مرغوب فيها بهالقصر. كيفك روبي؟ منيحة. انت كيفك؟ شفتوا من شوي عم يفوتولك غراضك على الأوضة. مزبوط. اليوم رحت جبت بقية الثياب. حياتي شو بريئة. نعم؟ ما فهمت شو قصدك. إنه أنت مفكرة حالك مطولة هون؟ عايشتيها زيادة عن اللزوم، مش ملاحظة؟ جودي، أنا تعبانة وبدي فوت أرتاح. أنا ما خلصت حديثي معك. أنت ما بدك تعرفي أنا ليش بهيدا البيت؟ بصراحة لا، ما بهمني. بس أنا كتير حابة أخبرك. أنا هون عايشة غصب عني. بتعرفي ليش؟ لأنه عاصي هيك بده. جودي، أنت عايشة هون بالبيت لأنك من هيدي العيلة. بس أنا لازم أكون مع أمي. أمي بعدها عايشة، بس أنا ممنوع شوفها ولا أحكيها. بتعرفي ليش؟ لأنه عاصي هيك بده. يعني يا ريت فيي ساعدك. ما بعرف شو بدي أقول لك جودي. إن شاء الله بترجعوا بتجتمعوا سوا. روبي، أنا مش عم خبرك كرمال تشفقي علي أو كرمال تساعديني. أنا عم خبرك كرمال تعرفي شغلة وحدة، إنه بهيدا البيت ما بيصير إلا يلي بده إياه عاصي. شفتي ليش عيشتيها زيادة عن اللزوم؟ هيك شو بك؟ صار معك شي تحت؟ لا ايوه، ما صار شيء. بس انت قلت لي انه الوضع رح يكون منيح ورح يتقبلوا، بس ما كان منيح وما حدا تقبل. قلت لي انه الوضع رح يتحسن وما رح يضل هيك، بس كرماله عم يصير اضرب وابشع. حياتي انت. ايوان، ما عم بفهم ليه هالكره كله؟ حبيبي please ما تزعلي، please. الحق علي، يمكن انا كنت متفائل زيادة عن اللزوم. بعرف انه الكل عم بيجرب يزعجك، بس بكره لما يتعرف عليك مزبوط رح يتأكدوا من كل كلمة قلتها. وحياتك الوضع ما رح يبقى هيك. ما كون قطشتكم عن شيء؟ شو في عاصم؟ حضر حالك، عندك سفرة بكرة. سفرة شو عاصي؟ لوين؟ شو لوين؟ عندك سفرة على السعودية. شو قصدك عاصي؟ ما حكينا انه انا ما بقى انزل على السوق، ما بقى اسافر، لحقت تنسى؟ لا حبيبي، اكيد ما نسيت، بس هيدا ال deal انت بلشته واكيد انت رح تنهيه. إيه بس أنا ما في سافر بكرة. لا يا زغطور، الشغل أهم من غير إشي.